السلام عليكم متابعين قناة نوربانو، ان شاء الله كلكم بخير وصحة وسلامة. بنات، ان شاء الله الاربعاء والخميس، يعني باكر وعقبه، عطلة رسمية، عطلة رسمية بسبب الامطار. ان شاء الله امطار خير علينا وعلى الامة الاسلامية. وعندكم الجمعة والسبت، يعني الاحد ان شاء الله اذا ماكو شيء راح يصير دوام. بعد احنا شكو اخبار تنزل لنا ننزل لكم اياهن. وجاي يسألون عن العطلة، الطلاب هواي يسألوني او تلميذات، فانا ارد عليهم اقول لهم عطلة. بنات اللي عندهم امتحانات واللي هسه ما امتحنين، خامس، سادس مثلا، اسلامية، اجتماعيات، رياضيات، شوفوا عندكم مواد، اذا ما ممتحنين لحد الان فتوقعوا الاحد او الاثنين راح تكون امتحاناتكم، راح يبلغوكم على الجروبات. زين عيني. بالنسبة لامتحانات نهاية السنة، الصف السادس نزل الجدول بداية الشهر الخامس، العفو، الأول يمكن والثاني والثالث والرابع والخامس، بداية الشهر الخامس، بداية الشهر الخامس. أيضا المتوسطة والإعدادية نزل جدولهم، إن شاء الله نزل لكم إياه بعد هذا الفيديو. بنات، احتفظوا بكتبكم، أهم شيء الكتب تحتفظون بيها، دفاتركم. استغلوا هاي الأيام الأربعة، الأربعاء والخميس والجمعة والسبت، تدرسوا بيها المواد اللي واقعين بيها، اللي راسبين بيها، حتى إذا الشهر الرابع قدرنا نمتحنكم وتعدلون مستواكم. وإذا انتم راسبين بنص السنة، لأن ما نعرف الظروف شنو، وإن شاء الله الظروف خير بالنسبة للعراق. أهم شيء كتبكم تحافظون عليها، لأنه اللي ضايع كتابها ما راح بنهاية السنة تقدر تدرس، لازم تعوض الكتاب اللي فقدته. وبالنسبة للتسجيل الأول بنات، تسجيل الأول مواليد 2019 كل الأشهر، و2020 كل الأشهر، و2021 فقط الشهر الواحد. عندها جنسية، ما أريد بيان، عندها جنسية. إذا عندكم أخوات صغار وما مسجلين، جيبوا جنسيتها للمدرسة، العفو، حتى نسجل اسمها، حتى نسجل اسمها، حتى لو هي مواليد 23 أو 22 هم جيبوا لنا إياها حتى نسجل اسمها. ومن يصير وقت دوامها، يعني تستحق مواليدها، احنا مسجلين اسمها عندنا. زين عيني، اهم شي تحتفظون بكتبكم، الكتب اهم شي تحتفظون بيها حتى تدرسون نهاية السنة من الاول للسادس. الوزاري هماتين اذا نزل الجدول ان شاء الله راح ننزل لكم اياه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم متابعين قناة نوربانو، ان شاء الله كلكم بخير وصحة وسلامة. بنات، ان شاء الله الاربعاء والخميس، يعني باكر وعقبه، عطلة رسمية، عطلة رسمية بسبب الامطار. ان شاء الله امطار خير علينا وعلى الامة الاسلامية. وعندكم الجمعة والسبت، يعني الاحد ان شاء الله اذا ماكو شيء راح يصير دوام. بعد احنا شكو اخبار تنزل لنا ننزل لكم اياهن. وجاي يسألون عن العطلة، الطلاب هواي يسألوني او تلميذات، فانا ارد عليهم اقول لهم عطلة. بنات اللي عندهم امتحانات واللي هسه ما ممتحنين، خامس، سادس مثلا، اسلامية، اجتماعيات، رياضيات، شوفوا عندكم مواد، اذا ما ممتحنين لحد الان فتوقعوا الاحد او الاثنين راح تكون امتحاناتكم، راح يبلغوكم على الجروبات.